تأدب، بس تحكي مع دولة إسرائيل. دولة إسرائيل ما فيك عليها. دخلكوا هذا مش قبل بمرة، قبل السحسوح وبعد السحسوح، وطلع اعتذر وقال أنا كنت سكران وأنا شربان وأنا ما كنت واعي على حالي. هلا بعد السحسوح شو بقول لك؟ سامحوني والله كنت حاطط قنينة الهادي البطحة هاي ومش مركز. لكن انت جردون ما بدك تتوب يعني؟ بدك تضلك تاكل سحاسيح يعني؟ روق، خرب بيتك شو حمار. اتأدب اتأدب، بس تحكي مع دولة إسرائيل. دولة إسرائيل ما فيك عليها، بتاكل قتلة حشك ولبك من جيش الدفاع الإسرائيلي. جيش الدفاع الإسرائيلي ما فيك عليه، جيش أسطوري يا زلمة، جيش تكنولوجيا F-35 F-16، شو بدك خيي؟ الجيل السادس من من الذكاء الصناعي، شو بدك؟ شو بدك ولا خيي؟ قاعد معك هيدا التليفون اللي حامله انا هلا الاسرائيلي قاعد عم يتسمع علي وعليك يا زلمه، عارف اني عم بشرب Chivas مش Red Label. ما فيكش على الاسرائيلي، جيش الدفاع الاسرائيلي جيش اسطوري ما فيك عليه، بس قول بدي كب اسرائيل بالبحر، بدك تاكل قتله حشك ولبك من جيش الدفاع الاسرائيلي، بدك تاكل قتل تتفرغ شكل شتل، مثل ما اكل قتله جمال عبد الناصر، مثل ما اكل قتله ياسر عرفات، مثل ما اكل قتله حافظ الاسد، مثل ما اكل قتله حسن نصر الله، هلا انت رح تاكل قتله، جيش الدفاع الاسرائيلي ما فيك عليه، اتأدب اتأدب، بس تحكي مع دولة اسرائيل، دولة اسرائيل ما فيك عليها. اعتراف كتير كبير بدولة هالحقيقة عندك يعني. هالحقيقة، هالحقيقة.